enjoying the beauty of the sunset, landing on a sand dune for a safari. اسمتي زينة ولكن حيت المسلسل زينة she was so strong and she was my idol so أنا originally كنت بغيت سميتي يكون زينة ودابا عندي لا شونس باش نولي زينة. I love Morocco وخا أنا كبرت وزاديت وكنت كنت في أمريكان أنا like دمجالي مغربية و بغيت نغني على المغرب حيت اي واحد اللي عنده الفرصه سواء في الرياضه سواء في الغناء خصو يغني على المغرب سو so. كبر بالمغرب سو so. انا و the camera crew مشينا ل different cities في المغرب وخدينا شويه ديال البارتيات وكانت بزاف الحراره وكانت رمضان وكانت حراره وكنت صايمه وكانت شويه صعيب ولكن المهم درناها وكملنا داك الشيء الحمد لله. هادوك التصاور ماشي جاونا ما خديناهمش ولكن على المغرب. انا كان عندي بزاف ديال الستيل ديفيرون وانا كنكتب لا باغول ديالي و لايك اني ثينغ اللي كيجي في دماغي غير كنكتبها وبحال ما عنديش واحد الستايل عندي بزاف لايك عندي ديال دونس عندي ديال لايك كوم لايك بزاف سو so. عندي ديفرنت ستايل. الراديو اللي انا دست فيه المره الاولى عجبهم صوتي ديالي انا وانا بغيت نكون عارفه على داك زينة اللي المغنيه ماشي على البابا بغيت الناس يعجبهم صوتي ماشي مغنية حيت بنت عويطة بابا like في قلبي هو مازال بابا ولكن انا بغيت الناس يعرفوني بك زينة. يا المغربية هي الروح والعقل هي بها نموت بها نحيا في الدم والعرق هي حمرة ونجمة خضرة سمعوني وهي حضرة رفرافة وخفاقة في الذاكرة تراها باقة. Merci بزاف all my Moroccan supporters. بغيت نشكركم بزاف and follow me and the news, the updates. Merci le 360 بزاف and follow me on my fan page Xena Aweta and thank you so much.